رد على احد النواصب. الطم ليش صدري انت جاش عليك؟ قابل صدر ابوك صدورنا واحرار. زين. اللطم بمعنى عندنا تشوفنا الزهراء وندق صدورنا لها نقلها لك انصار. الله. وش نفع البواكي تقول من تبكون باكر من دمعنا نشق حلق هالنار. الله. وليش بكل عراضه نهوس على حسين نسحق بالعراض عقولكم يا، وليش اطبر الهامة؟ ليش اطبر الهامة؟ راح اقول لك ليش، حتى ترهب الراس اللي يحوه الجفكار. الله الله. تقول الشيعة مشرك يا عدو الله، التوحيد اللي براسي براس حامي الجار. وينك وين حظك تدعي التوحيد؟ والله بتالي ليل تنزله فوق حما، تعال اقعد وناقش كون عندك دين. وطلع اخبار ربعك وانا طلع اخبار. ومعروفات كلهن عندك انت اثنين، العصا افضل من محمد والثياب قصار. وانا ملك علي وراح اترك الباقين، الكتاب نعوفه صفحة وعترة الاطهار. راح اذكر مناقب لا على التعيين، وعلي اللي يملك مناقب ما تعدها اشعار. علي قبل الخليقة وعالم التكوين يا معرش الجليل 11 حدر انوار. علي المقدس ابوه والكعبة حبلت بيه وطلقت كعبه الله وشقها شق بتار. علي الكل بمحمد، كل محمد بيه، حيدر يعني طه، المصطفى الكرار. هسه شلون صاروا بعد بدري شلون، هو بكيفه الله استنسخ المختار. علي بوقت الحرب، علي بوقت الحرب ينقلب سيف الموت، رايح راد ياكل سيف لو منشار. ابن ود من برز صد النبع للقوم، وياها الصد عليه يشوف بيه بصفار. انتفض راعي الكلافه وطار مثل الباس، وغضب حول عليه بسيف ذو الفقار. بس ضربت علينا تعادل الثقليه، الحبل الله المتين ايش يمتلك شنجار. الله الله. مرحب من برز، مرحب من برز يتبختر بسيفين، شق طول الصميده وعيراها عيار. او قلع خيبر، قلع خيبر بجف الباب سهلا نقول. الشمس ردها بيمينه وكوراها كوار. علي بوقت العبادة يصير قطعه خام، وما ادري شلون ترهم رهب ومغوار. نقيضين بكيانك يا علي انت شلون ما ادري العالم الله شبيك من اسرار. ومتعجبه الخليقة بعلم الانترنت، صوره ويا الاثير بواسطة اقمار. وانت بوقت عصرك ماكو اي كترون، ولا طيارك ولا ناسا لا رادار. حاضر بالمدائن تحفر لسلمان، ونفس اللحظة تحفر بالمدينة بيار. الله. بالذره وشطرها البشر مبهورين، وانت الشاطر الذر بالعدالة قدار. واقيسك بالنبايه ويا نبي وازيك، من ادم لعيسى صغارهم وكبار. ادم صفوه الله وفر دماغه ابليس، وخاف تفر دماغه ابليس من كفار. يعني تفر دماغه يريد نفس ما كان يسجد ما يناقش رادة الجبار. الله الله. ونوح، نوح على السفينة ايش خسر غير الحيل؟ فقط فرمايك الله اشتغل بيه نجار. الله. وانت اوسع سفينة بهالفلك مشيت، مخطوط بصدرها حسين ابو الاحرار. الله. وخليل الله، خليل الله كريم، ومن هدى اسماعيل دار العين عنا القلب يعني نهار. وانت كرمت راسك والمنايا الضيف، وسبعة انعام منك مشبع الخطار. خطارك قدر وبفرح تتلقاه، وقبلك يا معزب عزب الاقدار. وموسى، موسى قبال عين الجبل دك النور، ويشرد من الهه وينطل الادبار. وانت قبلت لله بكل رهاوه بيك، وخرقت الحجب كلها بلا قبس لا نار. وسليمان، سليمان استعان بهدهد يدليه، وسبأ شمرة عصا وما يدري بيها جدار. وانت بلا يريح ولا جن يخدمون، وتعرف بالسماء الصار والما صار. ونعم، نعم عيسى بزمانه يرد عمر موتاه، وانت لهسه تحيا من الضلال اعمار. الله. واذا الله. قلنا القيامة، اذا قلنا القيامة نشوفه بالحسنين واقف على الصراط ويمنته المعبار. نعاين على الصراط نشوفه داح الباب، نصدع للي يعبر لانه الكرار. الله. ورد من القيامة على اللي يناقش بيك، على الحل اللي ذبحنا يقول ربنا حجار. اريد منا واحد كائنا من كان، من هاي المناقب يمتلك معشار. ما عندك ولكن حقد يعمل عين، بدا من اول قضية الضلع والبسمار. اذبحنا على كيفك ما نقل نزود، اذا مليون تذبح ينولد مليار. تجارة الموت عندنا بعشق ال البيت، ومزاد الموت باسمه واحنا بيه تجار. وفجرها المراقد لان وسط الروح حضر الكل امام بكل وقت تزار. سولف رد علي شبيك ها شو تقول؟ سكت شرج الروافض خلفت شندار. احسنت يا حبيبي يا سعدنا، عطاك الله انفاسك، بارك الله فيك.